اهلا بيكم. بعناصر هندسيه بسيطه جدا، الستاندرد شيبس اللي احنا نعرفها كلنا، ممكن بكل بساطه نعمل تصميم هندسي رائع جدا وفائق الجمال. نقدر نستعمله في كتير من التصميمات، سواء كانت تصميمات طباعه المنسوجات او حتى التصميمات المطبوعه على ورق الحائط. خليكم معايا ان شاء الله في الفيديو دوت اوري حضراتكم بعض الطرق البسيطه جدا اللي نستخدم بيها ادوات غايه في السهوله على الفوتوشوب، وفي نفس الوقت نقدر بكل بساطه نطلع تصميم جيد جدا من التصميمات الهندسيه اللي كلنا نعرفها. قبل ما نبدا الفيديو يا ريت ما تنساش انزل اشترك في القناه وفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد، ولو عجبك الفيديو يا ريت تعمل لايك، ولو عندك اي سؤال ااكد على حضراتكم دايما تكتب لي في التعليقات سؤالك، واكيد باذن الله هرد على حضرتك في اقرب فرصه ممكنه. يلا بينا نبدا الفيديو بعد الفاصل. اهلا بكم مره تانية. طبعا من اهم انواع التصميم زي ما كلنا عارفين هو التصميمات الهندسيه. التصميمات الهندسيه دي منتشره تقريبا في كل المجالات، لكن كمان في مجال طباعه المنسوجات التصميمات الهندسيه تعتبر من اهم انواع التصميم اللي احنا بنستخدمها في المجال. عشان كده النهارده في الفيديو هحاول ابين لحضراتكم بكل بساطه نعمل تصميمات هندسيه ازاي باستخدام برنامج الفوتوشوب. طبعا احنا في البدايه خالص اهم حاجه زي ما اتكلمنا في الفيديوهات السابقه ان احنا نفتح ملف جديد وتكون القياسات بتاعته دقيقه. لما بنيجي نعمل تصميم لطباعه المنسوجات مؤكد ان لازم يكون في مواصفات معينه من حيث المقاسات والريزوليوشن. فلو رحنا عند ايمج سايز زي ما انا عملت دلوقتي كده، هنروح على الايمج سايز هنلاقي ان الملف اللي انا فاتحه ده مقاسات، وهي مقاسات الاي 4 والريزوليوشن بتاعه 300 بكسل بير انش، وبنأكد على بكسل بير انش دي اكتر من مره. طبعا دلوقتي اقدر اعمل ان المقاسات بتاعتي مظبوطه ومفيش فيها اي مشكله. كمان تقدر تظهر المسطره اللي موجوده عندك دي على شمال الملف وفوق كمان عشان اقدر اتعامل مع المقاسات اللي موجوده جوه. طبعا نقدر كمان نستخدم الجايد. بكل بساطه ممكن اسحب كليك مع دراج واروح مثلا احط جايد هنا عند المسافه دي كده، ادوس على شيفت عشان يطلع عند الستة بالظبط. تمام. اكبر كمان عشان اتاكد هو فعلا عند 6، اسحبه مره ثانيه وادوس تاني على شيفت، احاول اتاكد اكتر من مره، مفيش اي مشكله. طبعا من 6 لحد 10 فالمقاس دوت المفروض ان هو يكون 4. كمان ممكن اسحب من هنا من القياس مثلا 15 او من القياس 14 كمان 1، وبرده بعد 4 سم احط كده. انا عملت تقريبا مربع او عملت جايد بمساحه مربعه. بكل بساطه انا ممكن دلوقتي ارسم في المساحه المربعه دي مربع، او انا دلوقتي ممكن اختار مثلا دايره. نقدر نيجي عند الدايره ونشتغل بيها داخل المربع بتاعنا، لكن عشان برضو ااكد اكتر على الشغل بتاعي ممكن احط جايد هنا عند ال8 وجايد كمان هنا عند ال16، يديني المركز، نقطه المركز الخاصه بالمربع بتاعنا. مع الدايره ممكن اقف هنا عند نقطه المركز وابتدي اعمل كليك مع دراج، استخدام الت عشان يرسم الدايره من المركز تماما، وادوس كمان على شيفت عشان تطلع دايره. وكده انا عملت دلوقتي سيلكشن بشكل الدايره اللي احنا شايفينه. طبعا نقدر دلوقتي نعمل تعبئه بلون من خلال ترول باك سبيس لو انا عايز استخدم لون الباك جراوند الموجود هنا. لما استخدم لون الباك جراوند اللي موجود زي ما احنا شفنا، انا لونت دلوقتي الدايره بتاعتي دي. تاني ابتدي اتعامل برضو من خلال الرسم واشتغل على الجزء ده. او خلينا دلوقتي نعمل دي سيلكت. انت بدل ما كل مره بتعمل سيلكشن وبعد كده تبتدي ترجع مره ثانيه تعبيه بلون، استخدم البيزك شيبس اللي موجوده هنا. فخليني استخدم الاليبس مثلا، وفي الاليبس تول انا دلوقتي عندي لون للفيل لان هنا في شيب هيرسم شيب مباشره، واروح عند المركز برضو هنا كده. المفروض اني ادوس على الت وارسم برضو عشان يرسم من المركز تماما، وابتدي ارسم مثلا دايره بالشكل ده. يبقى احنا كده رسمنا دايره بتعبئه مباشره. وكمان زي ما اتكلمنا في الفيديو بتاع اللايرز او التعامل مع اللايرات، زي ما احنا شايفين هو بدا دلوقتي ينشئ لي شيب لاير هنا، ممكن بعد كده اتعامل معاها بالتكبير والتصغير، مش هيبقى في اي مشكله. طيب لو خرجت من هنا ورجعت مره ثانيه مسكت نفس الاداه، والمره دي غيرت لون الفيل وليكن مثلا اختار اللون ده، ارجع ثاني امسك الاداه. بس الاول احنا طبعا لما بنتعامل مع الشيب دي لازم اروح استخدم السلكشن تول الموجوده هنا دي او الدايركت سلكشن تول، دوس كنترول ودوس بره عشان احنا كده نبقى عاملين دي سيلكت للشكل بتاعنا، عشان لما اجي بعد كده استخدم الاداه وابتدي ارسم يرسم لي شكل جديد. فدلوقتي هنستخدم مثلا اللون ده، هنرجع تاني نستخدم الشيب لاير وابتدي ارسم دايره ثانيه من المنتصف وليكن مثلا بالشكل ده، واللون بتاعها هغيره من هنا كده خليه يبقى مثلا اللون اللي احنا شايفينه ده. كده انا عملت دايره جديده زي ما احنا شايفين في شيب لاير نزل جديد. طيب برضو تقدر تمسك الشيب لاير دي وبعدين تخلي مبقاش ليها ستروك. نقدر تاني نعمل واحده جديده لو احنا مثلا بنفس الطريقه وقفنا هنا كده على دايره، وبعدين نرسم الشكل بتاعنا، واللون المره دي هغيره يبقى مثلا الدرجه دي او الدرجه دي. اختار الالوان اللي انت حابب تشتغل عليها، مفيش اي مشكله. بكده انا رسمت مجموعه الدوائر اللي موجوده قدامنا. طبعا اقدر بعد كده اخد المجموعه دي كلها وابتدي احرك، بس طبعا احنا هنا كان في عندنا مشكله في الدائره اللي رسمناها في الاول خالص. ابتدي اعمل سيلكت مثلا هنا في المكان الفاضي واعمل كنترول شيفت اي عشان يعمل دي سيلكت، واخد الدائره دي اكس كنترول في عشان تنزل في مكان، عشان تنزل كلاير جديده. ابتدي اروح حتى على اديت واروح عند واعمل بيست ان بليس عشان تنزل في نفس مكانها بالظبط. ومن هنا انا
هبتدي اعالج الخلفيه بالكامل اهو. خلاص مفيش اي مشكله، انا مليتها بالابيض. لو مسكنا كل الليرات دي مع بعضها كده نقدر دلوقتي نستخدم الموف تول ونحركهم بالطريقه اللي احنا شايفينها. طيب لو انا دلوقتي سبتها زي ما هي في مكانها وبعدين بدات اشوف لو انا هعمل اضافات مثلا على الجزئيه دي، فممكن نيجي نرسم مثلا دايره ثانيه بره، وابتدي اجيب برضو الدايره وهرسم من عند النقطه دي، هعتبر ان دي نقطه المركز بتاعي، وابتدي ارسم منها دايره مثلا بالشكل ده. خلي الدايره ديت زي ما احنا شايفين، ممكن مثلا باللون ده مفيش مشكله، اخليها بنفس اللون، لكن انا ممكن ارتب. طبعا احنا قلنا قبل كده ان احنا نقدر نعمل ترتيب الليرات اللي موجوده عندنا، فانا خليتها تقطع الشكل بالطريقه دي. ممكن اروح تاني اخد نفس الدايره دي، اعمل منها كوبي، ادوس على الت كليك مع دراج واسحب منها كوبي، اصبح الشكل اللي قدامي بالطريقه اللي احنا شايفينها. شوفوا بقى بكل سهوله كده وببساطه انا ممكن اعمل. احنا ممكن دلوقتي نبتدي كمان نقطع في الاشكال اللي موجوده عندنا دي، يعني ممكن اقطع القطع دوت واديله لون تاني مثلا، بمعنى اني هبتدي امسك مثلا اللاير دي احولها ريسترايز عشان نبدا نتعامل معاها، ريسترايز لاير عشان اتعامل معاها كبيكسل لاير عادي. وبعدين هبتدي اجيب السلكشن تول من هنا. قبل ما تشتغل عليها حاول تعمل لوك للترانسبيرنت اريا، عشان انا دلوقتي هاجي اعمل مثلا مربع بالشكل ده وعايز الون الجزئيه اللي هي موجوده من الدايره هنا بلون مختلف. هبتدي اضغط هنا كليك، وربما مثلا ناخد احنا لون زي اللون ده مثلا، نعمل اوكي، وبعدين نبتدي نعمل كنترول باك سبيس. اتلونت الجزئيه دي لوحدها زي ما احنا شايفين بنفس اللون اللي موجود هنا. طبعا ممكن نعمل نفس الكلام ده لو انا حددت مثلا المساحه دي، وبرده ممكن المره دي اغير اللون، ابتدي مثلا اخلي لون مختلف موجود عندي، مفيش اي مشكله. طبعا بنختار الوان زي ما يعجبنا، وطبعا كل واحد فينا ليه اراء مختلفه ويقدر يختار الالوان اللي بيحبها. وبعدين هبتدي اجرب اللون كده، اللون كده مناسب، تجي اتغير، اضغط عليه تاني، لون مختلفه من هنا كده مثلا، نفس العمليه مره تانية. اعتقد ان اللون كده افضل من الاول. يبقى عندي المساحه زي ما احنا شايفين كده، الشكل اصبح ملون بالطريقه اللي احنا شايفينها. انا ممكن اعمل دلوقتي تحديد عباره عن مربع، طبعا اللي هو الريكتانجلر ماركيو تول، استخدم الريكتانجلر ماركيو تول واعمل بيها تحديد المربع اللي انا عملته ده. والتحديد دوت اتاكد ان ما يكونش عندي فيه فيزر، يكون عندي القيمه زيرو. اروح على ايديت واختار منها ديفاين باترن واسمي الباترن زي ما انا عايز، وبعد كده ابتدي اقول له اوكي. انا كده خدت دي كوحده تكراريه. ممكن لو رحنا في ملف تاني كده فاضي، نبتدي نفتح ملف فاضي، فايل نيو، افتح اي 4 برضه فاضي كده، وبعدين هبتدي ادوس على ايديت واروح من ايديت اعمل فيل، او ادوس على شيفت F5 او شيفت باك سبيس واختار من هنا باترن، والباترن اختارها اللي انا عملتها الاخيره دي. وبعدين تعالوا نعمل اوكي. ابتدى دلوقتي يديني الشكل الهندسي اللي احنا شايفينه ده، او التصميم الهندسي اللي احنا شايفينه قدام. طبعا التصميم دوت كمان انا ممكن يعني فيما بعد اعدل عليه، ربما مثلا اجمع بعض المساحات اللي هنا بلون تاني. يعني ممكن نستخدم البينت باكيت تول، وبعدين اضغط على الت عشان يوديني على الاي دروبر، ومن الاي دروبر ممكن مثلا اخد اللون ده، النتيجه اللي هتكون موجوده عندي ايه. انا دلوقتي بحاول اعالج التصميم بتاعي بشكل مختلف عشان يديني تاثيرات مختلفه كده. مثلا انا عملت واحد هنا وواحد هنا، ممكن اكمل دول كده. طبعا في ترتيب معين المفروض ان انا اشتغل عليه كده على حضراتكم. طبعا كل واحد بيكون ليه فكر مختلف، واكيد في عندك فكره مختلفه عن الفكره اللي انا بعملها، والفكره ديت وليده اللحظه زي ما حضراتكم شايفين. انا بحاول اعملها بطريقه سريعه جدا بس عشان اوضح لحضراتكم الخيارات او الاوبشن اللي ممكن استعمله عشان اعمل تصميم هندسي. كل واحد مننا هيكون ليه فكره مختلفه عن التاني. الطريقه دي كده انا بحاول طبعا اعمل زي ما قلت لحضراتكم، بعمل ترتيب مختلف. نبتدي نشتغل اللي بعده كده انا عملت تصميم يمكن مختلف شويه. طبعا نقدر برضو نشتغل تاني على التصميم ده ونبتدي نشوف اذا كنت انا اضيف حاجه او اضيف اي الوان تانية جديده. مفيش اي مشكله، ضيف زي ما انت عايز، اختار الوان جديده حتى وغير، مفيش اي مشكله في الموضوع. كده احنا شفنا طريقه سهله جدا زي ما احنا شايفين. انا طبعا استخدمت مجموعه دواير مع المربع زي ما احنا شايفين كده. فلو حضرتك عايز تستخدم ادوات اخرى مفيش فيها اي مشكله، نقدر نستخدمها بحيث ان احنا نوصل لتصميم وحدات تكراريه بالاشكال الهندسيه البسيطه. وبكده هنكون اتكلمنا عن جزئيه التصميم الهندسي، ازاي نقدر نستخدم الادوات البسيطه. طبعا احنا عندنا مجموعه هنا من الادوات زي مثلا ريكتانجل تول والاليبس وتراينجل، وكل المجموعه اللي موجوده هنا دي ممكن نستخدمها في رسم شيبس زي ما انا عملت. طبعا ممكن تستخدم ادوات السلكشن، مفيش اي مشكله. استخدم الادوات اللي متوفره بالنسبه لك، ارسم الشكل بتاعك بالطريقه اللي احنا عملناها دي، وبعدين التصميم ممكن يوصل لكده. وانا كمان عندي هنا تصميم يعني عملته قبل كده او كنت شغال عليه مختلف شويه. التصميم دوت يعني كل مره اقدر اطلع بفكره تصميم مختلفه لو غيرت مواضع الاشكال
بتاعتي والتعامل معاهم، على الرغم من ان هو التصميم ده برضو كمان انا شغاله باستخدام الدايره، لكن زي ما احنا شايفين نقدر نطلع تصميم مختلف زي ده، ونقدر نطلع برضو تصميم زي اللي احنا عملناه ده. انت عندك كل الحلول، حاول تستخدم كل الخيارات اللي موجوده عندك عشان تقدر تطلع او تخرج بتصميم هندسي. بكده نكون قلنا كل الطرق الممكنه اللي ممكن نستعملها في تصميم طباعه المنسوجات الهندسي. خليكم معايا ان شاء الله في الفيديوهات اللي جايه، هقول لحضراتكم على طرق كتير جدا مختلفه ومتنوعه في تصميم طباعه المنسوجات من خلال برنامج الفوتوشوب. واترككم في حفظ الله ورعايته، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.